اي بدفع ولا مشاكل المحاكم. بس هاي زوجتك وسمها عود كم يسوى؟ كل وسم ب10 ربيات، يعني الحساب كله 40 ربيه. 40 ربيه؟ انت لو تبيع مرتك ما تجيب 30 ربيه. انت بتدفع ولا المحكمة؟ يا الخبل، اطلب زيادة، ما تقول لك انا عوده، اطلب زيادة. ادفع بعد شو اسوي؟ شنو؟ منيرة ترى بيزوجونها محمد. متى صار هالحكي؟ متى؟ قريب. امها معزمه وما في ذنها ماي، وانت تدري محمد احواله زينة وانت منتف. هذا حظي، ايش تبيني اسوي؟ وما حد نتفني غيرك. بس حظك قام، ليش اني بوقف معاك؟ على ايدك يا عمي، وما انسالك هالجميل. انت كم عندك نقدي؟ 2000 ربيه. مو وايد، على الاقل يبي لك 10,000 ربيه. مهرة تقول اللي يبي بنتها مهر البنت لا يقل عن 10 11,000 ربيه. قول لي، انصحني، ايش تبيني اسوي؟ انت ليش ما تسافر وتجرب تشتغل بالتجارة؟ اسافر؟ من وين لي اسافر؟ وبعدين شو اللي عندي عشان اصير تاجر؟ البيت اللي كنت ساكنة انت وامك صالحه موجود ولا مو موجود؟ بلى موجود، كاهو يصفر. انت سحبت الحشوه من لساني، دام تقول يصفر بيعه. بيعه وانت بنا نعيش انا وامي. عفا، وهالبيت اللي انتم ساكنينه اللي تطرد فيه الخيل معززين ومكرمين، لا لا عفا عليك بس عفا، لا لا زعلتني منك. كلامك عدل يا عمي. حلو، انا عمك بيعوا البيت، ها، وحط 2000 عليه، وشوف امك اذا عندها ذهيبات، عندها شيء، عندها فليسات، حطهم عليه وسافر وابد بتجارتك سنة واحدة، انت والخير والقناة ربع. تهقى مهرة بتنطرني لين اسوي هالشيء؟ انت ما عليك، وافق وخل مهرة علي. جملان، جملانو، تعالوا صمخ كلاب تصيبخ. ايش تبي؟ شو تبي؟ ما علمتني، سوالك القاضي. طلعت بري، مو مثلك قرصة قلبك. انا قارصني قلبي. يلا ترى صلاة الظهر قريبة، صل ويانا يا ابوك. صلاة؟ ايه. هاي ظهري انا، وبعدين اليوم مالي خلق انا. شو مالك خلق؟ صلاة يا ابوك، تعال الله سبحانه وتعالى يشرح صدرك. زين انا بصلي بس تسلفني؟ شنو؟ اسلفك؟ إيه؟ لا يبا انا ما اسلف حفاي وجمبازيه، يلا اذلف اذلف. اذلف اذلف انت، اذلف. وينه؟ وينه عسكرو الحرامي وينه؟ عمي عسكر راح يتلين البيت شوي، وبعدين انا ما ارضى تقول عن عمي عسكر حرامي. شب يلا شب، ويصفى وينه بعد راح يتلين؟ راح يقول البيت عنده سالفة مهمة ويمه. زين روح هات لي شاي. شوف شملان، انا خدم عمي عسكر ما خدمك، يويسف اللي خدمك، احنا موزعين الشغل بيننا. شوف اخ عيسى، يعني انت ريال طيب. نعم. وحلي ومؤدب، بس انا اللي فيني كافيني يعني. فانا يعني انت ما تستحي وين تتكلم عربي. انا عمي عسكر. يلا يلا هات لي شاي. خير خير يا شملان، اشوفك قاعد تسطر ريال. عنبر اللي فيني كافيني، الدنيا صاكه فيني، يعني يهمني يتيني مني. ابو محمد ترى يسأل عنك. شفته بس ما عليك منه، خلي ولي. صدق انه بيناسبكم الريال؟ مو شغلك. تفضل عمي. عيسى هات حق عنبر شاي. هذا عنبروه عمي يخسي. تعوذ من الابليس وروح هات شاي. حياك عنبر، استريح، حياك. استريح، حاسب على الكرسي شوي شوي. عنبر، ابيك تشوف لي شراي حق دكان العكس، الناس هني مو مال العكس. السوق نايم يا شملان، توني سامع انه خذا يقول بتجيكم سنين عجاف والسب الحرب، وخاصة انتو يا الفقارة، يعني انا وانت. الحين انا وانت نفس الطقة؟ عادي عمي، يعز من يشاء ويذل من يشاء. يا جليل الحي، الحين انا صار حالي حالك. قم يلا قم قم. ليش زعلان عمي؟ يبا الدنيا كذي، مرة فوق ومرة تحت، وانت الحين تحت. انت يا نظر عيني قولي له اي وبس، انت ما تبين زواج بنتك يتم؟ خلاص قولي له انجل روح جيب مهر منيرة، ها؟ مثل ما عنتر بن شداد جاب مهر عبله. هو جاب النياق الحمر، انت روح جيب النياق البيض. عنتر بن شداد راح ياب مهر عبله، انا خاف البخت يسويها ومحذف النخل يجيب مهرها. وحتى لو ياب مهرها تكون منيرة تزوجت محمد وانتهى الموضوع. سمعي كلامي، ترى يوسف انقعد هني بيسوي لكم مشكلة. اي بس كذي كني ضحكت عليه. اي ضحكت عليه، خير ان شاء الله. مو يهمك بنت جدي، ايش عليك منه؟ بالشيطان طار فيه. ايش قلتي؟ خلاص انا موافقة حتى يفتش عنه. اي خلاص، سوي اللي انا قلت لك عليه، واذا احد سالك ابدا كنا ما صار شيء بيننا، الكلام بيني وبينك بس. ان شاء الله. اختي مهرة، انا عاد ابي منك 1000 ربية. 1000 ربية؟ ايش حق؟ إيه سلمك الله، بشتري بيت صالحة. ماني فاهمة. مو سلمك الله، ولدها بيسافر علشان يجيب مهر منيرة. ايه؟ محتاجين فلوسهم الحين. عاد انا بشتري بيتهم. ايه بشتري بيتهم، وتدرين يعني يمكن انا باكر يعني يتسهل اموري وابي لي بيت اسكن لحالي، اشتري من مبكر. معناتها تقدر تهد هالبيت وتسكن بروحك. مهرة، مهرة شنك تبين الفكة مني؟ لا مو هذا صيدي، بس ما نجيب لك 1000 ربية. عاد علينا هالحكي. طلعي عاد، طلعي طلعي مهرة طلعي. شملان؟ عبد الرحمن، شو تسوي هني؟ نسيت ان البيت بيتي؟ بس انت شو تسوي هني؟ خلني ماليش داخل. لحظة لحظة يا شملان، احنا ربع واخوان، وانا اقول مدام لقيت لك سكن شيل قشك. يبا خلنا ندش داخل نتفاهم، واقفين في السكن سولف. لا يا شملان، انت تدري ان البيت. عندك احد في البيت؟ اي عندي. من؟ انا تزوجت حرمتي الثانية هذه. بعد تزوجت مرة ثانية؟ اي تزوجت مرة ثانية، وها تحمل تقول حق احد، ويلا توكل على الله، مع السلامة. ايش فيه الدنيا كذي كفلت بوجهي؟ يا عم ابو محمد، شلون تسموني محامي الشياطين؟ هذا ظلم. لا مو ظلم، حقك وفيك وافضل. ريال عيال انت تساعد واحد ظالم وهتلي، هذا بيزاتك حرام يعني. يا عم ابو محمد، هذه رزقتنا، راس مالنا لسالنا، ما عندنا شيء ثاني. كلام محمد عدل، انت قويت هالجمبازي علينا. تصدقون شبلان بغى يطقني؟ باقعه طقك وانت رجال حكومة، يصير يطقك وانت رجال ضابط عود. ياه ما شفته يثل ما شاء الله عليه، واقوى مني ما اقدر عليه. هاك 10 ربيات. 10 ربيات؟ طرار انا استحي على وجهي انا اخوك. خذهم منها، متسلفتهم مني، ما عندها شيء الفقيرة. وانت ما تقدرين تيودين الحشوه في لسانك؟ وانتوا اللي يقول الصدق تهاوشونه؟ الله يرحمك يا صالح، تعال شوف اخوانك شلون يعاملوني. ايه اكيد بيكم يوم وتشتغلون عندي. ما ابي اكل. شيل الصينية. ومن قال لك ان هذا العشاء لك؟ هذا عشان منيرة، خاطرها تتعشى بغرفه صالحه. صالحه، ما عندش غاز؟ شنو بتحرق المرة؟ لا، ماني بحارق المرة، بحارق نفسي. ايه بحارق نفسي. انا بطلع من البيت. وين عمي؟ أنا جاية أحكي وياكم. منيرة، مو وقته، بعدين. خنت حيلي شملان، الدنيا صاكة بوجهها. عمتي، ما أدري إيش في يوسف اليوم، ما يحكي، وأحس إنه قاعد يفوتر وايد. في شي شاغل باله؟ في شي شاغل باله غيرك؟ تصدقين عمتي، من أطالع عيونه أحس إنه في شي وده يقوله بس متردد. شان سألتي؟ عمتي، من جايب لك هالصندوق الحلو؟ الله يرحمه أبوك صالح، جاب لي إياه من الهند. تعطيني إياه؟ يوسف؟ هلا يمه. ايش فيك؟ ياني صبي قال لي يوسف يبيك بسرعة، خير خرعتني. يمه، انت تبيني اتزوج منيرة ولا لا؟ اي بعد هذا ما يبي له حكي. يا يمه يا حبيبتي، احنا لازم نبيع البيت عشان اتاجر بجيمته واصير تاجر. يا يمه قولي صار، عشان الدلال ناطرنا ترى. شنو؟ ابيع بيتي؟ اي يمه. ويعي ينيت انت، هذا بيتنا، راس مالنا بهالدنيا. بس يا يمه احنا قاعدين ببيت خالي الله يرحمه، وبيتنا مهجور، نبيعه وتاجر بفلوسه واتزوج منيرة. يا ولدي البيت ما يغلى عليك، بس شلون بتصير تاجر؟ لو كل من يا ونجر ما ظل في الوادي شجر. يمه ترى الامل فيك، انا مالي بالدنيا غيرك. زين ايش دراك ان مهره بتوافق؟ بتوافق، عسكر وعدني انه يعاونني عليها. صالحة؟ ايش فيك تبكين؟ شلون ابيع البيت يا معتوقة؟ هذا البيت فيه ذكرياتي وذكريات المرحوم. خلاص عيل لا تبيعينه. لا تبيعه، ولازم تبيعه، وهي ما هي ضايعة، لها أهل ولها من يحبها. ومنو هذا اللي يحبونها؟ صالحة، أنت ما تبين سعادة ولدك؟ الله يعلم ايش كثر. خلاص يبا، بيعي البيت وخلي ولدك تسهل. ايش خانة الفلوس والقلوب تعبانة؟ وانت يا صالحة في عيوننا، وبتكوني الآمرة الناهية في بيت مهرة بعد أمري. يعني خلاص أبيعه؟ أنا أقول رهني. سكتي أنت يا بومة الصريم. وأنت يا أبوي، لمتى بتظلين فيها هالهم والغم؟ صالح، ترى آن الأوان إنك ترتاحين. الدلال وينه؟ يما منك انتي، قبل شوي تبكبكين ريلي وريلي. امشي اشوف، امشي امشي قبل لا يبيع شعباتك. ابو محمد شلونك؟ يا هلا يا هلا ويا مرحبا. تعالي وانا ابوك معتوقه ابيك. لا انت صالحه كملي دربك روحي، ابي معتوقه بروحها. ان شاء الله تامر عمي. اي خلاص انا اروح البيت. زين. وسلمي على مهره ومنيره. يبلغ ان شاء الله. الله يسلمك. ابو محمد ايش عندك؟ ترى وراي طباخ. زين يا معتوقه، ايش سويتي بموضوع زواجنا؟ وخزيا تتزوجني ابو محمد؟ معصي ينيتي انت، انا تزوجت الشاله، ينيتي انت ينيتي. قاعد تقول زواجنا؟ خرعتني. انت وعدتيني انك تقنعين لي منيرة ومهره بالزواج، انت موعدتني. ايه قلت، بس غيرت رايي لاني ما ابي مضرة منيرة. افا وانا ابو محمد مضرة منيرة؟ شنو هي تتزوج خنزير ولا يحش؟ هذا ولدي محمد اللي ما ينقطع عنه فرض بالمسجد. ابو محمد تبي تقنعهم؟ تعال حياك البيت، انا مالي شغل. فمان الله. اي يا الوجه، يلا يصير خير. حياك يبا حياك حياك. هذا البيت. اسمعني ولد عمي، وهو صدق صغير لكن سبحان الله الهوى يطقه من كل صوب. تبي سهيل موجود، تبي غربي هم موجود. خلك الحشر اللي ودي ولا اجيب. انت مستعجل على البيع ولا انت مستعجل؟ تفرق يعني؟ تفرق وايد. اذا انت مستعجل على البيع على سعر. انزين كم يسوى؟ 4000 ربيه. 4000 ربيه؟ من صدقك انت؟ يا يمه يا يمه تعال سمعي، البيت يسوى 4000 ربيه. والله يبا زين، انا عبالي يسوى له 1000 2000. المهم توكل على الله وبيع. عيال اول اشوف الشراي واحصله بمر عليك. يلا في امان الله. حياك. ها يمه ايش رايك؟ والله يا وليدي انا ما ودي افارق هالبيت. اي بيت يا يمه اي بيت؟ الله هداك هذا بيت يا يمه. انا من ادش هالبيت اقعد اتحكك يا يمه. راح اخليكم تجار بيزات. انا ما نثرت على راسك البيزات ما اطلع يوسف ولدك. زين رايي من رايك، امنا بالله. بعت البيت واخذت البيزات، ما تقول ايش ناوي تسوي فيها؟ بالاول خنبيعه وبعدين افهمك. يوسف انت ناوي تبيع البيت؟ صراحة خالي انا ببيع البيت وبصير تاجر. بتصير تاجر من بيعه البيت يا يوسف؟ خلاص عيل، عطني عشان ادفع حق المهر ولا ابيع البيت. عطني فلوس انا وين لي اعطيك؟ انا على الله وعلى باب الله، ولا انتم اقتريتوا فيني عشان قاعد عندهم بالبيت وبالدكان؟ هذا لو يشتكون علينا يدخلونا محاكم نطلع كلنا في السكة. هاو وورث اخوي صالح. وليش صالح ايش سوى عشان يضمن حقه؟ شوفوا انا مالي خص، انا حذرتكم اذا بعتوا البيت لا تيون تبشبشون عندي، ترى انا عايش عندهم بالحيله وعلى الطل. والله هم كلامه صدق. ها ايش قلت يا يوسف؟ الهون عن البيعة؟ شنهون يا يمه؟ شنهون الله هداك؟ انا مستعد ابيع هدومي، ابيع هدومي يا يمه وادفع مهر منيرة. احبها يا يمه احبها. ابيع هدومي ابيع هدومي وادفع مهرها، ايش عندك هدومك؟ كلها فانيلتين ووزار مشقق، ابيع هدومي، اي مهر ادفع الله يهداك؟ شوف انا حذرتكم وانتم كيفكم. عيسى. نعم عمي. خير عمي. تذكر دكاني اللي في فيلتها؟ اي اذكره، مو اللي مصكوك من 15 سنة؟ عدل. عزمت بيعه. عزمت بيعه؟ شلون؟ عزمت بيعه على يوسف. تبيع على يوسف؟ عمي شلون تبيع على يوسف؟ عبد العزيز هالشراني ما يرضى احد يجاوره بالدكان، اللي انت بهيبتك عمي عسكر ما قدرت عليه، يقدر عليه هالمصعوي يوسف؟ ما يقدر عليه. ويوسف ايش درى؟ اقول له عندي دكان بفيلكه عارضه للبيع، تشتريه ب2000 ربيه ولا خليه يتورط فيه، على الاقل اطلع منه الفلوس اللي باقوها من مهره. حرام عمي عسكر، يوسف خوش ريال نبلي بالدكان. ما قلنا شيء، بس انا ابي اكسر عيونهم، ابي اكون احسن منهم، ابي الفلوس تمشي بيدي. ولا تنسى يا الاثول، اذا سافر يويسف بخلال الجو مع صالح. السلام عليكم. اهلا توماس. ها بشر، عسى جبت العكس؟ اي بابا انا اجيب، بس هذا اكس مو حلو مو جين. ليش؟ شوف بابا شوف. شوف بابا. ايش في عكس النوخذ طالع اسود؟ راشينه سنون عمي. كل تبن. بابا هذا اكاس مال ولد نوكده. يا شه وش في ولد النوخذه مطلعته حول؟ بابا انا ماكو معلوم، هذا انت تسوي اكاس مو انا. شملان الحقنا يا شملان، تعال يا شملان. خير ايش صاير؟ خلاص توماس روح روح وفلوسك تجيك. okay السلام عليكم. ولد النوخذ العود اللي قلت لك عليه طلع عكسه. عيل ما حد يسلم العكس غيري انا. وانا اقول كذي. ايش في ولدهم صاير كذي؟ حول. كل تبن انت. هو حول؟ لا العكاسه طلعته حول. لا يكون زنطته. لا ايش دراني انا، ايش دراني؟ انا اشرت عليه يطالع العكاسه وعكسته. الحين شو الحل؟ شو الحل؟ اي حل؟ تشوف عيسى؟ حول. كل تبن انت. هذا جوكم، انا مالي شغل، انت اللي عكسته. انا عاد انا ايش دراني؟ هذه عكاستك تطلع الحول عدل والعدل حول، بعد انا ايش علي عاد انا؟ شلون؟ نأجل الموضوع شوي. صاير شيء يا مهره؟ لا ان شاء الله مو صاير الا الخير، بس البنت قاعدة تفكر، واذا وافقت ردينا لكم خبر. ابو محمد انت مو تقول العيلة من الشيطان؟ بعد حقي مستعجلين. يا معتوقه هذا بر، وخير البر عاجله. ايه اذا انتم مستعجلين وايد دوروا لكم على بنت غير بنتنا. معتوقه شو هالحكي؟ انت شكو؟ ما عليك منها يا ابو محمد، اخذ الكلام مني انا. على كل حال حنا بنصبر الى ما نسمع الراية الاخير منكم. ان شاء الله. تمام الله. حياك الله. مع السلامة. الحمد لله اكشتت فيهم. عيل يوسف كان عنده حق وعسكر ما كذب. حياكم يبا، عندنا التواي اللي تبونه، رقم 16 18 88 105، كل شيء موجود. اقول اللهم يا كافي السوق صخ اليوم. صاير شيء في الديرة انا ما ادري، صاير شيء. هلا هلا تعال تعال اسمه، تعال حاج عمك. عسى لقيت شراي للبيت. ما حد بهالديره يبي يشتري البيت. زين شو عيوب بيتكم؟ شو عيوبه؟ يقول الدلال انه متقلقص وسط البيوت. لا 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 منفذ ولا هم يحزنون، طرق الباب. بس خلاص ما لازم تبيعه. يا شملان خلي الولد يحكي، خليه يحكي، صل على النبي. هذا ما يعرف يتحكى. زين بكم ساموه؟ بكم ساموه؟ الدلال يقول يسوى له 4000 ربيه. يا بلاش، انا لو عندي ال 4000 انا الشراي كان. انا الكذب ما احبه. اموت انا، اموت اذا حد يكذب. انا كذي الحكي اذا حد يكذب. اروح دكاني احسن. عمي الحقني، اخاف مهره تهون. اكيد مهره بتهون، اذا شافتك قاعد بطالي لا شغله ولا عمله بتهون. بس اسمع يا يوسف، انا عندي لك راي، بس حقيقة انا متردد اقوله لك. وليش تردد يا عمي؟ قول قول خلينا نسمع. انا بدبر لك 1000 ربيه من مهره، تحطها فوق ال2000 اللي عندك، عشان تبدا تجارتك. ايش قلت؟ والله عمي بتعطيني 1000 ربيه؟ انا بشتري منك بيتك ب1000 ربيه. اي بس عمي البيت جيمته اكثر من كذي. صبر لا تستعجل، انا بعطيك ال1000 ربيه وبسجل لك دكان باسمك قيمته 10,000 ربيه. بس ها مو هني، الدكان بفيلته. ايش قلت؟ انزين انا عمي شو استفيد؟ انت مستفيد 6000 ربيه، بعد ايش تبي؟ بتنهب؟ انزين على كلامك يا عمي دكانك يسوى له 10,000 ربيه، ليش بتبيعه؟ انا بساعدك يا الصخل، بساعدك. انا خلاص مالي رد الفيلشة، ما بقى في العمر كثر ما مضى، باقي عمري بقضيه يم اختي. ايه وين تروح؟ برزك، انا برزك يا حصني المجاص. روح هناك وابدا تجارتك ورز نفسك. اذا بعد ما توفقت او اذا ما تبي تقعد هناك بيع الدكان وارجع. ايش خسران انت؟ خلاص عمي انا موافق. اكيد بتوافق، اذا عندك بواجي مخ بتوافق، واشوى ان عندك بواجي مخ. يلا قوم امشي، اسجل لك الدكان وتسجل لي البيت. يلا يا محبوب السلامة. خلاص يا يمه الفقر نسيناه، ولدك الحين ولدك عنده دكان بفيلتشه يسوى 10,000 ربيه يا يمه. زين وانت شو استفدت الحين؟ انا اقول لك يا يمه وفوق الدكان عطاني 1000 ربيه. وانت شو استفدت؟ انا الحين يا يمه عندي 3000 ربيه ودكان بفيلتشه، يعني خلاص انا صرت تاجر، تاجر يا يمه. ايه زين انا للحين مو فاهمه شيء، انت شو استفدت؟ انا بوري خالي شملان ان انا ريال واعتمد على نفسي، وزندي يا يمه يمشي عليه الثور. شلون صكوا الدكان؟ يا عيل هذه عكس ودنا ناخذها. انا اقول يا شملان ايش رايك لو تغير دكانك هذا تسويه خباز، ولا اقول لك ايش رايك تصير تمار وتبيع تمر فيه؟ اي خبز واي تمر، انا بسوي شيء في الديره لا صار ولا استوى وتقول لي صك الدكان؟ لما انت عبد تسوي شغلك عدل تعال حاكني، اذا ودنا ناخذها مطلع حوار، انا ايش بتطلعني؟ انت خلني اشرح لهم شو اللي صار. حرام يعني الدكان كلفني 6000 ربيه، يشقى عمري تجون تصكونه ما يصير. انا بصكه وانت بتشوف المعزب روح شوفه، ترى انا عبد المأمور. يلا شوف لنا حل، يصكون الدكان والسب انت. ما كل مجتهد مصيب، انا يعني حبيت اساعدك، يعني هذا ايزاي منك. مقرود طول عمرك مقرود، ضيعت ورث ابوك والسب قراتك، وحين بتضيعني انا واختك الفقيره المسكينه هذه. انتوا ايش فيكم صار لكم حنه ورقله على الدكان وسوالفه؟ خلاص السالفه خلصت، احمدوا ربكم انه ما حبسوكم. فلوس دكان العكاس ضاعت والسب اخوك. لا يبا ما ضاعت، ما ضاعت، احنا نقدر نقلب دكان شيء ثاني، نقلب دكان هدوم، دكان بشوت، اي شيء ثاني، اي شيء، ما ضاعت. انت تعرف الفرق بين البشت والمزويه؟ شملان عن الغلط. ايش بتسوي يعني؟ ها ايش عندكم؟ تعوذوا من ابليس؟ لا احنا بس كنا نتفاهم يعني، بس بصراخ، بس نتفاهم، ما كل الخير، ما كل الخير. والله ما حد بيتلفنا غيرك. انت من صدقك بتسافر؟ شو اسوي؟ لازم اسافر وكد علشان اجيب مخرج. بس انا اخاف تتاخر ويجبروني على الزواج من ولد جبر. لا يبا، امك الحين كشتت بولد كلها سنه، سنه يا غزالتي، وارجعوا معاي مخرج. الله يجبر بخاطرك، انا غزال. انا اقول ما له داعي تروح، ابيك تقعد هني عله على جبودهم. ماكو فايده يا عمري، انا ظليت هني بظل بنظرهم بوسف المنتف. انتي في شيء ودك تقولينه؟ وشنو هذا اللي شايلته بيدك؟ قبل قول لي، انت متاكد انك بتسافر؟ ايش تبيني اسوي؟ اوامر امك النسره. بس هي تحبك. حبت هالقراده. اي والله تحبني. يعني القراده اللي تمص دمها لين تصير يلد على عظم. جزاك الله خير. مرت خالي؟ ارفع ارفع شوي. عساك على القوة، سامحنا عاد تعبناك. يا تعبت راحة. لو تقولين لي الحين شيل هالكرفاية لبسها حرير ويبها لي على راسي، اروح البسها حرير واجيبها لك. تسلم راسك. اقول يديني تقطعت، لو تشوف شغلك وتنسى الحرير احسن. انت ليش كل نفسك بخشمك؟ انا ما اقول الا عسى الله يعين الريال اللي بياخذك. عيل ما تشوف روحك قاعد تمدح وتمحلس للمرة؟ استح على وجهك يا ريال، انت كبر ابوها. اي سلامة ايدك تعورت؟ ايدي مو ايدي، كلي انا فداك. اقول خالتي خليني اساعدك، اخاف يطيح عليك شيء. يهمك؟ شلون ما يهمني، الله هداك يا بعد عمري. لا تنسين ان انت بتصيرين ام زوجتي ان شاء الله. يصير خير، بس الواجب انك تحبني من قبل، ليش اني بحسبة امك. خالتي الله يخليك، انا بوصيك على شيء. انا عزمت اسافر وكلها سنة ان شاء الله واجيب مهر منيرة، عاد لا تخونين فيني. لا يما، انت روح وتسهل، الله يسهل عليك، ولي رديت بتلقاها بثياب العرس. يا الله يا كريم. وي اي واسف، ويعلك ما تربح. سمع وجهز التواير الاربعة الصغار، بيجيك الرجال بعد ساعة ياخذهم. يلا يا عيسى بارك الله فيك. صبحك الله بالخير عمي. هلا هلا يوسف. ها ما سافرت؟ بعد ساعة ماشي ان شاء الله. ايه جيت اودعك، تامرني بشيء؟ بالسلامة بالسلامة، تروح وتجي بالسلامة، ودير بالك لا يقص عليك النخذه ويطلعك الدقل. وانت لا تقص عليك مهره وتزوج منيرة قبل لا ارجع الديرة، ترى انا بالله فيك يعني. والله لا حول، راح المسكين سافر. ايه هذا واحد خلصنا منه، يوسف وسافر، باجي قدامنا شملانو. هونيها وتهوني عنك، كلها 6 أشهر وتمر. بس ولدي مو مال سفر، طول عمره مجابلني. اخ يا ظهري. يا ولدي. منيرة روحي جيبي لي قطرة ماي، احس ان راسي يدور. لا والله، من متى انا خدمك؟ عيب يا منيرة هالحكي، ما يخالف، انا اروح اجيب لك الماي. لا عمتي انا اجيب لها. الدنيا قامت تسود وتبيض بعيوني، ما ادري ايش فيني. ما فيك الا العافية ان شاء الله. لو سمع شوري كان ما خليته يروح. هذا وجهي ان ما زوجوا البنية الاسبوع الجاي. وانت صادقة يا معتوقه، عرس بنتي الاسبوع الجاي. شنو؟ هذا اللي سمعتيه يا صالح. انا اعطيت ابو محمد كلمة. معتوقه هاك فصلين هدوم لك حق العرس. يما يعني انت كنت تضحكين علي؟ ايه. انت مو صاحية، حد يسوي سواتك؟ صالحه انت قاعدة هني معززه مكرمة، اذا مو عاجبك روحي بيتك اللي بعتيه. عسكر، انت تخطط لشيء وانا ما اعرفه يا عسكر. انا ما عندي شيء. ايش عندك ويا يوسف؟ بيعت البيت وتقوم تشتريه منه؟ لا، وتطلع برا الكويت؟ هذه تجارة، والتجارة شطارة. انا ما طقيته على ايده. شوف عاد، اذا انت جمبازي انا كلكتي عود. الله يسامحك، انا ما رد عليك الحين. باكر بتعرف وبتشكرني ليش ان يوسف اعتمد على نفسه. بارك ان شاء الله. الله يبارك فيكم، الله يسلمك. هلا. اقول شملان، الحين انت بتناسب ابو محمد وبطول العرق، وين بتخشها؟ خلها على الله، انا اللي كاسر خاطري المسكين يوسف، الله يستر. دنيا القوي ما هي الضعيف. تدري من كان السبب عاد؟ منو؟ عسكروه، ما في غيره. عسكروه؟ انت شملان مكسر على راسك العنقيش، تقول عسكروه يقص عليك الهقل، عفو عليك. يلا يلا. مساك الله بالخير. هلا هلا هلا. المرة اللي فاتت طردت من البيت، هالمرة جايين عند هالريال الطيب ابو محمد، بشوفك ايش تبي تسوي. لا تتوتر، بس دش دش دش، تفضل تفضل بس. الف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. صالحة يا وخيتي، خلاص اللي صار صار، ومنيرة ما هي آخر بنية في الدنيا. لو علي أنا أنسى معتوقة، بس ولدي لو درى شلون ينسى؟ قولي لي. بينسى، مرده بينسى، لكن هذه بنت أخوك مو حلوة قدام الناس. ما أقدر، قلبي ما يطاوعني يا معتوقة، حاسة إنه بيذبحون ولدي. تعوذي من إبليس وامشي، امشي يا أختي، امشي امشي يا أختي، امشي تعالي. يعني بالمبارك ان شاء الله يا ابو محمد. مبارك ان شاء الله، بالمبارك ان شاء الله، بالمبارك قدام باب المسجد، مثل ما الله وفقك ورزقك ببنت الحلال اللي ان شاء الله بتسعدك ويسعدها، ان الله يرزقني ببنت الحلال اللي تريحني وريحها. امين امين انت يا عسكر صف النية وانا ابوك، والله سبحانه وتعالى يوفقك ان شاء الله. الحكمة تقول اذا احتاج اللئيم تواضع وتقرب، واذا استغنى تجبر وتكبر. ابيك بس تحافظ هالحكمه. تفضلوا. يعني بالمبارك ان شاء الله. جزاك الله خير. منك المال ومن العيال. بالمبارك بالمبارك. معتوقة، تعالي تعالي بيك. إن قلت لي سوي لي عشاء بطق راسي بالطوف ترى. ما أبي عشاء ولا طقين راسك بالطوفة، زين؟ وين صالحه؟ خانت حيلي، طلعت من البيت. وين راحت؟ ضايق خلقها، ما لقت مكان تروح له من بعد ما باعت البيت. قالت اطلع بتمشى وارجع بعد شوي. وين تتمشى؟ وين راحت؟ قولي لي، علميني. صالحة، ايش قاعد تسوين هني؟ ضاقت فيني الدنيا، ما قدرت اقعد ببيت مهرة. اي بس شو يقولون الناس عليك وانت قاعدة هني هالحزة؟ يعني عاجبك اللي سوته بولدي؟ صالح، الحكي هذا مو هني، الحكي هذا في البيت، في البيت. أنا ما لي حد أشتكي له غير الله سبحانه. أفا عليك بس، أفا. إذا ولدك مسافر أنا موجود. قومي بس، قومي، تعودي من إبليس، قومي. يلا يبا قومي، قومي يبا قومي، تغطي تغطي. يلا. يوسف، يوسف، قم حق الصلاة. زين زين. ايش عندك تحسب؟ من طلع من البصرة وانت قاعد تحسب؟ قاعد احسب اللي شريته وبكم ببيعه. ما شاء الله عليك، مبين عليك ولد شاطر. لا، وعندي دكان في فيليتشا بعد. ما شاء الله عليك، وعندك دكان بعد كبير. ما ادري، ما شفته. شلون تشتري شيء بدون ما تشوفه؟ شريته من واحد كان محتاج. الله يهداك، احد يشتري سمك بالبحر واذا طلع الدكان شبر بشبر. يلا قوم حق الصلاة، يلا قوم. شبر بشبر؟ شاري زبيل مو دكان. لا اله الا الله. ها اقول من اللي نايم بالحوش؟ عسى مو ولدي محمد. بسم الله عليك، ولدك نايم بداره، هذا شملان. شملان؟ دم يا شملان، شملان قم فز قم، شمس طلعت. شملان يا شملان قم فز. ايش تبي؟ شنو؟